واحنا دلوقتي في مرحلة ان احنا هنحاول نطلع فوق السطوح علشان ناخد كام درون شوت كده من المكان اللي احنا فيه، لان المفروض احنا جايين هنا مخصوص اصلا بسبب الروف توب دوت، بس هو مقفول، فاحنا هنحاول بقى نشوف اي طريقة نطلع بيها. يلا بينا. وبما ان احنا عايزين نطلع فاحنا لازم بنطلع في الاسانسير اللي مش البني ادمين بيطلعوا فيه، بيطلعوا فيه العفش والحاجات اللي بيبنوا بيها، فعشان كده هو متبهدل بالطريقه اللي احنا شايفينها دي. هنطلع لدور معين وبعد كده هنحاول نطلع مشي بقى على رجلينا نشوف هنعرف نوصل ولا لا، او هيبقى مفتوح اصلا ولا لا. اللي احنا بنعمله ده الى حد كبير ايجل، لو قفشنا هنتفشخ. انا فعلا مش مصدق. المكان طلع مفتوح ونقدر نطير الدرون من هنا، واخيرا هناخد شطات على البتروناس. يلا الناحيه الثانيه. يلا بينا. احنا طلعنا هنا الدور ال 62 تقريبا، واحنا سبب ان احنا ننقل هنا ان احنا نبقى جنب البتروناس على طول، لان احنا كان نفسنا ان احنا نصور حاجه هنا بشكل دايم، يعني احنا كل يوم او يومين نطلع هنا مع الشروق او مع الغروب، او حتى لو في سحاب بشكل لطيف ممكن نصوره. تايم لابس بقى، درون، كاميرا، تعمل فيديو عادي، ما تعمل اللي انت عايزه، انت عندك كل الاوبشنز دلوقتي. بس دلوقتي المهمه الكبيره وهي ان احنا نطير الدرون حوالين البتروناس ونشوف ايه النتيجه. يا رب تطلع حاجه كويسه. بس سيجنال لان فوق في ماشينز كتيره، احنا عايزين هنا بس GPS. رحله البحث على سيجنال. هنفضل بقى ماشيين كده احنا بالدرون علشان نجيب GPS. عايزة دي عند البرجين. بقى لنا كام شهر يا ده ناصر بنفكر نعمل حاجه زي كده. والله بنحلم نطلع، حاولنا نطلع قبل كده بس ما ظبطتش. خليها تصوت بقى، روح اخبط البتاع في البرج ولا يهزك.